زوج الوصفات السحريه والطبيعيه لهذا التقلب والجو البرد، الاولى للسعال والثانيه لالتهاب الانف والجيوب الانفيه. يا ربي رحمنا بشي شتيوه. الوغ الوصفه الاولى كناخذ التشينه ولا ليمونه، كنعصرها في كاسرونه، كنزيد عليها الثومه محكوكه وطريفه سكينجبير محكوك، كنديرو مع العافيه مهيله، وكنبقى نخلط على ما كيتبخر شويه داك الماء. داكوغ، ما نخليش هذا الخليط يغلي ابدا. من بعد نصفيه بالصفايه في شي كويس ياك، ونبقى نمعس باش داك السكينجبير والثومه يكملوا المفعول ديالهم في داك الخليط. وكنزيدهم العسيله حره اللي عندكم، دغموس ولا زعتر ولا اكاسيل اللي عندكم، وكنشربوا دافي في الليل قبل ما ننعس. هذه الوصفه الاولى. الوصفه الثانيه كنستعمل فيها الفجل الاحمر، هذا الحر، ولا اللفت المحفور اللي بغيتيو. هذه درت فيها انا الفجل، كنغسلو كنحكو في الحكاكه الصغيره، كنديرو في واحد الاناء ديال الزاج، وكنزيد العسل اللي عندي ياك. غير لكل فجله كندير 2 معالق العسل كبار، وكنبقى نخلط حتى كيرجع داك الماء، وكنديرها في الثلاجه الليله كلها. ولا غدا يا اما نبدا ناكل هذاك الخليط هكا بالفجل اللي فيه، ولا نصفيه وناخذ غير السيرو ديالو. الاكثر الوليدات كيسوبورتيو غير السيرو، معلقه صغيره الوليدات الصغار والمعلقه كبيره للكبار. الوغ هاد جوج الوصفات معتبرين لهاد الشتا وهاد البرد، وكنتمنى لكل شيء الشفاء.